عالجي موضوع السعلة عند ولادك. لا تتركيهم يروحوا على المدرسة وهن عم يسعلوا طول الوقت. إذا خلص دور البرد وخلصت والسعلة بصدرهم، ما فيها بلغم، يعني خلص طالعة منهم، فأنتي عطيه دواء للسعلة يوقف السعلة. بتعطيها الصبح ومساء لمدة 3 أيام. بتكون أكيد دكتورتك قالتلك عليه، هو ما في غيرهم بمصر، توسيستو وسيداتوس. فاسألي دكتورتك عنه، لأنه السعلة بتصير مزعجة للطفل الصبح، بتضايق كتير وبتعلق على الولد، وبالليل لازم جسمه يرتاح وينام لحتى يتصيب، فلازم توقف السعلة مشان يغرق بالنوم. فبعد اسبوع من ما انت عم تعطيه دواء السعلة وطلعت خلاص، فلازم انت تعطيه دواء يوقف السعلة. اسألي دكتورتك عن هذا الموضوع. انا هيك بعمل، ودكتورتي قايلت لي على هاي التفاصيل، واختي كمان قايلت لي عليهم، انه مشان مثلا دواء السعلة المقشع بنعطيه بس لبعد الظهر، بعد الساعة 5 بنوقف المقشع مشان ما يضل الولد عم يسعل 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 ليطلع البلغم من صدره، وبنعطيه شيء بيوقف السعلة مشان ينام وجسمه يرتاح بالليل. هاي الشغلات قالت لي عنهم اختي، والشغلات الثانيه وصفت لي اياهم الدكتوره. يعني بعد بتقلي يعني مثلا خلص طلعت السعله، بعدها بتعطيه اللي بيوقف السعله. اذا هو ما عم يقدر ينام كل شوي عم يعمل فهو ما راح يقدر ينام، وجسمه ما راح يكسب نوم وصحة. فتأكدي من انك تنتبهي على هذا الموضوع، ما تبعتي ابنك على المدرسة وهو لساته السعلة بصدره. يعني اعطيه شيء يوقف السعلة مشان يرتاح، ومشان يفهم يفهم دروسه بالمدرسة. بيوجعه راسه قد ما بيسعل الولد. فهي واحدة من الشغلات اللي لازم تنتبهي عليها بأولادك، ولازم تتعلميها من دكتورتك، أو يعني الأشخاص اللي عندها خبرة بهذا الموضوع. يعني هو التعامل مع الولد بيعمل خبرة يعني. فاستفيدي من خبرات غيرك يعني، وما تبعتي ابنك وهو عم يسعل طول الوقت على المدرسة. فلازم يكون في طريقة ولازم يكون في حل. فأنا شرحتها لحدا كمان سألني عن السعلة، انه هي السعلة بتكون ارتدادية، يعني بتصير الجسم متعود عليها، فطول الوقت بيعمل فالجسم حفظها تمام. فانت بدك توقفيها بحيث انه تعطيه الدواء اللي بوقف السعلة 3 ايام، وبتلاقيه اساسا خف من ثاني يوم يعني. فواحدة من الشغلات اللي لازم تسألي دكتورتك عليها، لازم تتعلمي كيف تعطيهم اياها، هي انه تعالجي موضوع الكحة عند ولادك. انا كتير فادتني اختي بموضوع النصيحة اللي نصحتني اياها، على انه مثلا بيوصف لك الدكتور المقشع مثلا 3 مرات بالنهار، لازم توقتي التوقيت، انه اخر مرة للقشع ليطلع بدك تعطيها الساعة 5 خلاص. فيعني هي لازم تنتبهي عليها، يعني ما يكون بعد. انا حتى لو اعطيتهم مرتين خلص ما بعطيهم بعد الساعة 5 مشان ما يضل الولد عم يسعل. دوايين كتير مهمين انا دائما بخليهم عندي، وهن هدول اهم شيء بمصر يعني موجودين، هن البيبي تون والبنتا ميكس، دائما موجودين عندي. حاطه شيء بالبراد وشيء فوق هلا. دائما موجودين لانه هن من الجوافه. في احلى من الجوافه بمصر؟ ما في احلى. كتير مهمه، فهي من وراء الجوافه. فهدون الاشياء طبيعيه، هدول اللي بتوصف لي اياهم الدكتوره، ودائما بيضلوا عندي بالبيت. ايمت ما بلاقيهم سعلوا بركض على البيبي تون وبعطيهم بعطيهم بيبي تون. فكتير بحبه، اوقات انا باخذ منه كمان، يعني صاير عندي سعله هالفتره باخذها، يعني باخذ بيبي تون، بحسه هيك يعني بحس حالي عبالي بوسه قد ما بحبه البيبي تون كتير ظريف، يعني بحسه كونه معمول من الجوافه فهو كتير صحي وكتير طبيعي وكتير هيك. فبنبسط انا لما بعطيه للاولاد، بقول لهم خذوا جوافه، هيك جوافه معصوره، فكتير بحبه. فنصيحتي لإلك بس بليز انتبهي على السعلة تبع اولادك، عالجيها وما تبعتيهم عم يسعلوا على المدرسة، لانه ما بيكون الوضع مريح بالنسبة لهم ابدا. اعطيه الدواء اللي بيوقف السعلة، اذا انتي مأمنة عليه انه هو طاب والسعلة طالعة من صدره فيها بلغم عادي، يعني انه خلص عطيتيه كل الادوية تبعه وبلشتي تعطيه المقشع الطبيعي اللي بدوب البلغم، فلازم تعطيه شيء يوقف السعلة
أهم شي ينام بالليل، ينام بالليل لحتى جسمه يتعافى ويشبع نوم، لازم يغرق. تمام. ونيمي ابنك بكير، نيمي ولادك بكير. انا اساسا عم نام الساعة 9، هلا اليوم عاملة استثناء، بس خلي ولادك جسمهم يشبع نوم، شبعيهم نوم. بس باي.